تأتي رياح بما لا تشتهي السفن، تبقى قاعد كده في امان الله في حالك ولا بيك ولا عليك، فجأة تلاقي فرقتك بتتفكك، فجأة تلاقي ان مكسب السوبر او فلوس السوبر بتروح عليك، فجأة بتلاقي ان المدير الفني بتاعك جايله عرض قوي وماشي، فجأة تنزل عليك فلوس وغرامات وحبشتكنات ملهاش اخر. هتقول لي عايز تقول ايه؟ هقول لك، تعالى وانا اقول لك انا عايز اقول ايه. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته، واهلا بكم في حلقه جديده ونهائيه باذن الله تعالى. قبل البدايه والنهايه لا ننسى دوما الدعاء لاخواتنا في فلسطين، اللهم انصر اخواننا المستضعفين في فلسطين. انا عارف اللي هيطلع دلوقتي يقول لي ايه يابا شتيت والدنيا حلوه والفلوس ظهرت وشياكه وانيكه وشيكه وانيكه والكلام الجميل ده. هقول لك على فكره انا سايقها من اخويا هو نايم فغفلته فيها يعني. اصل بصراحه كده يا جماعه نزلت ابص على الاسعار، فايه بقى ما شاء الله لقيت الاسعار من حلاوه الاسعار، طبعا حسيت بدفى كده، ويعني قعدت تصالحت مع نفسي فقررت ان انا ايه اصيف طول الشتاء دي او اقضيها سفلقه، ايهما اقرب يعني. خش في الموضوع على طول، لا خش في الموضوع على طول. خش يا باشا كده على تأتي رياح بما لا تشتهي السفن. بالنسبة لنادي الزمالك أكبر قلعة رياضية في مصر، أكبر قلعة رياضية في مصر حاليا عندها مشاكل متلتلة بعد الهزيمة القاسية أمام النادي الأهلي. تخصصه بضربات جزاء قاسية، مالكش دعوة، قاسية بسبب شيكابالا، هو خلاها بقت قاسية. فايه بقى عرض ضخم لجوزيه جوميز مدرب نادي الزمالك، او زي ما بنقول كده يعني يعني حبشتكنها شويه، المدير الفني لنادي الزمالك. المدير الفني لنادي الزمالك جوزيه جوميز جاي له عرض قوي جدا من نادي في دوري يلو السعودي اللي هو الدرجه الثانيه، او زي عندنا كده بنقول عليه الممتاز، ممتاز به او ممتاز. طيب العرض ده جايله بكام؟ هقول لك الاول، جوزيه جوميز عايز يمشي من نادي الزمالك بعد المكاسب والحاجات اللي حققها مع نادي الزمالك. ليه عايز يمشي من نادي الزمالك؟ بسبب عدم تلبية طلباته. ايه هي كانت طلباته؟ طلباته ان هو كان عايز مدافع قوي، كان عايز جناح قوي، وكان عايز مهاجم قوي. جابوا له مين بقى؟ جابوا له في منطقة الدفاع بنتايك، ده كان اساسي ولازم يجي، بس هم ما جابوش ما جابولوش مدافع. جابوا له في الهجوم كونراد مشلاك، اللي هو طبعا جناح كونراد مشلاك، وعلى فكرة مش مقتنع بيه، اتم الاقتناع، ومش هو ده اللي كان طالبه. وجابوا له عمر فرج اللي ما شمهاش لحد دلوقتي مع نادي الزمالك، بسبب ان جوميز برضه ما كانش مقتنع بيه، وبسبب برضه ان مارسيل كولر بعد ما قال هاتوه قال لا مش عايزينه، مستواه اقل من النادي الاهلي. وبعد كده يا جماعه مع عمر فرج ده قال لك انا اصلا زملكاوي، والله انا اصلا انا من صغري زملكاوي، خدت بالك؟ فدي نقطة مهمة جدا جدا، وبسبب ان مفيش دكة، ما عندوش دكة، عنده ماتش زي كده ما عندوش دكة، وقال لهم بالفم المليان، قال لهم انا اقدر اكسب لكم بطولة من ماتش ماتشين عادي، هكسب لكم البطولة، لكن بطولة على الامد البعيد مش هقدر، يعني بطولة زي الدوري انا مش هقدر اجيب لكم الدوري، ما اقدرش اوعدكم بالدوري. من الاخر جاي له عرض قوي من الدوري يلو السعودي، بياخد مع الزمالك كام؟ 60,000 دولار. هياخد كام في دوري يلو؟ معروض عليه مبدئيا 150,000 دولار، ده طبعا على كلام الصحفي والاعلام الكبير كابتن ابو المعاطي زكي. فجاي له 150,000 دولار. هل ممكن يمشي؟ ممكن يمشي بشكل كبير جدا. طيب الشرط الجزائي اللي في عقده شهرين، هو ليه اصلا فلوس، يعني ممكن ياخد فلوس وهو ماشي مش يدفع، هو ليه فلوس عند نادي الزمالك. طيب ده بقى موضوع جوزيه جوميز. تعال بقى ندخل على حاجة تانية، وثلاثي نادي الزمالك المحبوسين. يا جماعة الكلمة دي صعبة جدا جدا جدا، لكن على فكرة انت نسيت تحط اللايك برضه كالعادة، يعني نسيت تحط اللايك بتاعك. انا مش عارف اعمل لكم ايه، بس والله ما عارف اعمل لكم ايه. انزل فيديو 10 دقايق ما يجيبش حاجة خالص، انزل فيديو 13 و15 دقيقة عشان ايه؟ يبقى فيه كل التفاصيل برضه ما يجيبش. ايه اعمل ايه؟ انا عملت ايه؟ بتطلعني ليه؟ مش عارف اللي دخلنا في القصه دي، بس ماشي يعني.
طيب ثلاثي نادي الزمالك، حلقة ثلاثي نادي الزمالك اتحلق لهم على نمرة 3. وانا عارف الكلام ده من فترة يعني، لكن ما حبيتش ان انا اقوله في وقت الصورة والضجة والكلام ده، لكن هو اتحلق لهم على نمرة 3، وده طبعا لسلامتهم في طبعا في المكان اللي هم متواجدين فيه. ربنا طبعا يفك كربهم. طيب ثلاثي نادي الزمالك، طبعا في ناس من نادي الزمالك بقيت هناك عشان تحل الازمه. اعتقد ان حسين لبيب هناك وحسين مندوب هناك برضه على ما اعتقد، ومعاهم حد اخر بيحاولوا يحلوا الازمه عشان يرجعوا باذن الله ويرجعوا سالمين غانمين. طيب ده ثلاثي نادي الزمالك. احب اقول لك موضوع بقى النادي الاهلي وعلي معلول صاحب اكبر زغلول في مصر. علي معلول اسرع ديليفري في مصر. لماذا علي معلول ما ياخدش الجنسية المصرية في ظل ان انت عندك في قائمتك متاح لك 5 اجانب فقط، وانت محتاج لعلي معلول، وفي وجود يحيى عطية الله من الصعب جدا ان يقيد 2 اجانب في نفس المركز. النادي الاهلي فكر وبقوة في ان علي معلول ياخد الجنسية المصرية فيلعب مع النادي الاهلي كلاعب مصري او كلاعب محلي وينضم لقائمة المحليين. طيب اكيد النادي الاهلي فكر في الفكره دي، لكن عايز اقول لك ان في شرط مهم جدا لازم يبقى متاح في اللاعب او متاح في الشخص اللي هياخد الجنسيه المصريه، والشرط ده مش موجود في علي معلول، وهو ده سر ازمه علي معلول او سر عدم تلقي علي معلول الجنسيه المصريه. ايه هو السر ده؟ السر ده ان لازم يبقى اللاعب قعد في مصر، أقيم في مصر مدة لا تقل عن 10 سنوات. علي معلول جه النادي الأهلي تقريبا في 2016 واحنا حاليا في 2024، يعني 8 سنين تقريبا. 8 سنين بالظبط. 8 سنين علي معلول، يعني فاضل له سنتين تقريبا. علي معلول هيبقى عنده كام؟ 37 سنة. فمش عارف هيبقى أصلا لسه مكمل ولا بطل كورة. أزمة كبيرة. عشان كده علي معلول لم يتلقى حاليا الجنسية المصرية. ده سبب رئيسي. طب هل ملوش حل؟ يعني كل مشكلة وليها حلال. ممكن يبقى ليها حل، الله أعلم. أنا طبعا ما بفهمش قوي في السياسة، دي قوانين وبتاع، الله أعلم يعني، لكن ممكن تتحل. طيب ندخل كده على غرامات نادي الزمالك. خش يا باشا على الغرامات. أول حاجة 300,000 دولار بسبب، ده طبعا غرامات السوبر الافريقي اللي فاز بيه نادي الزمالك على النادي الاهلي بركلات الترجيح. غرامات نادي الزمالك 300,000 دولار بسبب التلويح بالانسحاب. اللي هو مجرد بس ان هم قالوا احنا هننسحب، تمام، او حاولوا ينسحبوا، لموا اللعيبه كده وبتاع ورجعوا الكلام اللي حصل ده. طيب ده 300,000 دولار، وبسبب برضه الاعتراضات وان اللعيبه نزلت الملعب والمشاكل اللي حصلت في المباراه، وسبب الاعتراض على وسام والكلام اللي نعرفه. طيب حاجه تانية وغرامه كانت قبليها بقى قديمه من نهضه بركان في ماتش نهائي الكونفدراليه اللي حصل. طبعا الجمهور نزل الملعب واحتجاجات وشو، كانت بزراميط سيادتك. فطبعا غرامة على نادي الزمالك برضه صار الموضوع ده 200,000 دولار قبل السوبر الافريقي. طيب احب اقول لك ان مكافأة اصلا السوبر الافريقي كانت كام؟ 500,000 دولار. انت خسر منك 300 في 200، فانت كده يعني ايه؟ انا حاسس ان هم ممكن يسحبوا منهم الكاس. هو ادولهم الكاس كده وخدوا الفلوس. ممكن يسحبوا من نادي الزمالك الكاس ويقولوا احنا عايزين الكاس، هناخد الكاس نبيعه ونسدد غراماتك. في حاجه غلط في نادي الزمالك والله. يعني انت مثلا عندك، لا مش بس كده، ده في اوفر على الموضوع. يعني بيقول لك ايه بقى؟ هم على فكره كده الاتحاد الافريقي هو اللي ليه فلوس. والله شيكابالا، بيقول لك شيكابالا هو عمل حاجه اسمها التحريض على الانسحاب. هو حاضر، نزل كده وحاضر اللعيبه على الانسحاب، عشان كده ايقاف 3 مباريات و10,000 دولار غرامه. وناصر منسي ايقاف 3 مباريات و10,000 دولار غرامه. ليه؟ طب ناصر منسي عمل ايه؟ بسبب طبعا الاشارات اللي عملها، تلاقينا مثلا كده ولا حاجه، واي اشارات عملها يعني ايا كانت في المباراه.
فمش عارف بصراحه هي دي حاليا تأتي رياح بما لا تشتهي السفن، انت في امان الله وعلى دماغك طين. يعني انا اسف في الجمله طبعا، اللفظ الغير مقصود. يعني شايل هموم بتاع خسرت السوبر بسيناريو غير متوقع، سيناريو غريب عجيب. فيعني دنيا صعبة، فتأتي عليك بقى الحاجات دي، فموضوع صعب. طيب ندخل في آخر حاجة عشان ما نطولش عليكم، وهو صلح كهربا. صلح كهربا قلت لك في حلقة امبارح هيتم قعدة أو جلسة هتحصل فيها الصلح ما بين كهربا والكابتن محمد رمضان، ثم يحصل مع كولر. ده طبعا بتدخل كبار اللعيبة اللي قلت لك امبارح حصل، تدخل الشناوي وتدخل كبار اللعيبة زي مثلا السولية وكام لعيب كبار في الموضوع. الشناوي قعد مع كولر ومحمد رمضان اقنعهم بالوضع، وكهربا اعتذر طبعا، والموضوع اتحل على طول. وكان في صور كده جميله لطيفه هحاول ان انا احطها لكم هنا، ما بين كولر كده وبيضحك هو وكهربا، كانت الامور لطيفه. طيب هل بقى كهربا ممكن يشارك امام العين؟ ده قرار المدير الفني، انا قلت لك رايي في الموضوع ده امبارح، فمش عارف ايه اللي ممكن يحصل. طيب وبالمناسبه ممكن ان غرامة كهربا من $1,000,000 من $1,000,000 تقل شوية، ممكن الموضوع يهدى شوية يعني بعد الصلح اللي حصل ده. طيب دي حلقتنا النهارده، اتمنى مرات عن الحلقة تكون عجبتكم. لو الحلقة عجبتكم متنساش دعمني بكل ما اوتيت من قوة، مشاركة، لايك، كلمة حلوة بتاع اللي عندك كله هاته. طيب اتمنى مرات عن الحلقة تكون عجبتكم. لو الحلقة عجبتكم متنساش بقى دعمني بلايك، اشترك في القناة وفعل زر الجرس عشان يوصل لكم كل جديد. وصلوا على النبي في الكومنتات، وانتظروني غدا بإذن الله تعالى في حلقة نهائية. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.